الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان، والصلاة والسلام على من أنزل عليه القرآن، محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان. ذلك الكتاب لا ريب فيه. وقال الله تعالى: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. صدق الله العظيم. فيا معلمين الكرام والضيوف العظام وإخوتي الأعزة، قبل كل شيء أحييكم بتحية السلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لقد حضرت أمام ساداتكم بمقالتي أعني فضل القرآن الكريم. فيا أصحاب السماحة والفضيلة، القرآن الكريم هو كتاب الله تعالى المعجز عند المسلمين. المسلمون هم يؤمنونه بأنه كلام الله، بأنه أنزل على نبينا بالإعجاز، وأنه محفوظ ومستور من كل مس وتحريف، بأنه منقول إلينا بالتواتر، وبأنه آخر الكتب السماوية بعد صحف إبراهيم والزبور والتوراة والإنجيل. القرآن الكريم هو كلام الله عز وجل، أنزله تشريعا خالدا ثابتا، وهو محفوظ من تغير وتبدل، كما قال سبحانه وتعالى: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. أيها الإخوان، إن بين أيديكم كنز عظيم لا ينفد من قرأه وحفظه وعمل بما فيه أدخله الله الجنة. الفوز والنجاة بعمل القرآن فيه كل شيء، جعله الله هدى وشفاء وبركة. القرآن كله خير، فتلاوته واستماعه وطاعته والعمل به والدعوة إليه طاعة الله تعالى. أيها الإخوة، عليكم كتاب الله وتلاوته وتعليمه وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. فاقرأوا القرآن وتدبروا فيه كي نفعنا الله تعالى به في الدارين. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.